في الطباشير الاولاد الى اخره. صافي تحديت انا، ce qui fait ما عرفتش. هذا اعتراف زعما كنقولوا زعما اعتراف كلي ماشي غير. اذا انا والله القسم الا من هنا كنوجه واحد الرسالة لوزاره التعليم اللي دابا خايضه هاد الاضرابات. هذا هو السؤال اللي بغيت نعطيك، كيفاش كتشوفي دابا هاد التعليم في هاد اللحظات؟ voilà. هاد التعليم اللي بلاتي بلاتي استاذه زين. بلاتي بلاتي. يدخلوا لنا، نعم، يدخلوا لنا. دقيقة استاذه، دقيقة دقيقة دقيقه. يدخلوا لنا اسيدي، يدخلوا لنا القانون. نعم، علاش؟ يقروا الدراري القانون او ديك التربية الوطنية اللي كانت واحد المادة كانت سميتها التربية الوطنيه، كنا كنتفقهوا بها، كانت تزرع فينا الروح الوطنيه. دابا هادشي ما بقاش، فهمتي؟ اذا بحال هذا الجهل بالقانون غادي يكون حكر على شي ناس وصافي، mais le reste ما عندناش يفهم. alors que القانون normalement، اقسم بالله ما كنت دابا انا نقرا القانون واخا على شرفي. Tellement بديت كنحبو. نعم، دابا كنشوفوا هادشي اللي تفرض على هاد الاساتذه، واحد الخدمة قال لك تزادتهم فوق من العمل ديالهم وما خاضوا اضرابات. ودابا ملي الانسان كيدوز بالسيارة ديالو او على رجلاتو كيلقى الوليدات الصغار كيلعبوا في الشارع، ما تيقراوش، ما قراو والو هذا العام بالعربية تاعرابيت. شوف السي كريم، شي دابا هذاك الوزير ولا هذاك، لان كل رئيس عنده مرؤوس. حنا كنشوفوا رئيس الوزير ولا اللي مكلف بهذه المنظومة هذه، يعني مادام تيصادق على هذا القرارات بهذا الشكل، الا وراه نسى راسو على ان هذاك اللي غادي يكرفص راه قراه. وهو ما حضرش كاع، هو ما حضرش حتى في الجلسة الاخرى ديال قبه البرلمان ما جاش. نعم، علمونا الرماية وفرمونا. لا، قال لك كيفاش نقريو، وفي الاخر كيفاش نكونوا في الاخر بداو كيحاربونا. يعني انا غير واخا ماشي ما بقيتش في التعليم، راه كنغلي من الداخل. راه ما كرهتش ندير معاهم وقفات، ما كرهتش نخرج انا نصرخ، لان رجل التعليم تكرفص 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 بالمعقول. كياخذ 2 فرانك، تيعطيوه الاكتظاظ في القسم، تيقولوا له انت خدمنا غير بوليسي، وفي الاخر تيقول لك تيجي المفتش. لان المفتش، يعني هذه الكلمة مفتش ما كنحبذهاش، لان اللي عنده علاقة بالتلاميذ راه هو الاستاذ، راه هو المعلم، راه هو اللي المباشر الرئيسي. راه هو من تعطيني 40 تلميذ في القسم وبغيتي المنتوج يكون زعما فيه عنده قيمة وعنده زعما واحد النتيجه، راه ما يمكنش انا ب 40 تلميذ. اذا داك الاستاذ رحموه، ما تقولوش هاك 40 تلميذ وعطينا المنتوج يكون زوين. ما تعطيش 40 تلميذ وتقول له كون بوليس، يكون رياضي، يكون استاذ، ويكون صوب البوله وصوب وسير وحده ديال الحراسة للتلاميذ، ويا ويلو لا طاح شي تلميذ ما هي وما لونها، وسير وسير وسير. راه رجل التعليم تكرفص. راه انا 12 عام، 12 عام وانا كندير la navette وكنربي الولاد ديالي وكنجي لداري وكنطيب وكنعجن وكنعاود نمشي نخدم، و finalement تتصاب راسك شنو على 2 فرانك تتكرفص. حنا فرحنا بالتقاعد، هذا هو العزاء ديالنا، داك التقاعد، داك 2 فرانكات اللي بقاو لنا ديال التقاعد الحمد لله سيدي ربي. ce qui fait رجل التعليم راه مكرفص يا عباد الله. هذه انا نستغل الفرصة ونقولها، رجل التعليم راه معذب معذب وما فهمو حتى شي واحد. نعم. وفعلا استاذه، فعلا ام حياة، التعليم والصحة راه هما الاساس. التعليم والصحة راه هما الاساس، زائد العدل. راه هادو هما لا، ما كانش العدل ما غيكون لا تعليم لا صحه، العدل. نعم. نعم، العدل خصو يكون العدل خصو يكون اذا داز على التعليم وداز على الصحه، داز على التعليم وداز على الصحة استاذ. نعم.